السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في خير وصحة وسعادة. النهاردة هنعمل مع بعض بقى القشطوطة بكل التركات بتاعتها اللي هتخليكي استاذة فيها ان شاء الله. بس قبل ما نبدأ الوصفة بتاعتنا يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف معنا ايه. اول حاجة كده انا هشتغل في الاسبونش البيتي. معايا بيضتين ساقعين طلعهم من التلاجة، هحط عليهم فانيليا، والفانيليا دي سايلة. لو مش عندك فانيليا سايلة حطي فانيليا تكون قوية شوية علشان خاطر زفارة البيض ما تبانش معاكي. بعد كده هنحط عليهم نص كوباية من السكر، وبما يعادل 100 جرام من السكر، علشان الناس اللي كانت قالت لي لازم تكتب لنا الجرامات في فيديو الجاتو. تمام. ابتديت ان انا احطهم كده مع بعض واديهم ضربة علشان خاطر بس السكر اتأكد ان هو داب معايا شوية. بعد كده بحط نص كوباية من المية الساقعة. المية دي بتكون ساقعة، بتحطيها في الفريزر شوية قبل الاستخدام وبعد كده بتستخدميها على طول. ربع كوباية من النشا، عليهم كوباية وربع من الدقيق. بعد كده هبتدي ان انا احط عليهم معلقة من البيكنج باودر، معلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر، وعليهم معلقة صغيرة من المحسن الجل. والمحسن الجل ده هتلاقيه عند اي عطار. هتقولي لي استخدم ايه بداله؟ هقولك هو الخل. في ناس اسمع ان هي بتستخدم الخل، لكن انا شخصيا استخدمته. لا، ما استخدمتوش بصراحة. على طول لما باجي اعمل سبونج بيكون عندي المحسن الجل ده، بحط منه معلقة صغيرة. يعني انت لو جبتي من العطار ب5 جنيه وحطيتيهم في التلاجة هيقعدوا عندك فترة طويلة جدا جدا. بعد كده ابتديت ان انا اشغل المضرب، وعشان النهارده انا مستخدمه دقيق اللي هو متعدد الاستخدامات، اللي هو العادي خالص، مش دقيق مخصص للكيك ولا اي حاجه خالص. ابتديت ان انا الاقي القوام تقيل سيكه معايا وانا شغاله. العجان كان تقيل شويه. ابتديت ان انا ازود ربع كوبايه من الميه. احتاجتي تمام، ما احتاجتيش يبقى ما تحطيش. انتي هتشوفي بعينيكي كده وهتلاقي القوام هل هو تقيل قوي والعجان مش راضي يضرب ويمشي معاه، يبقى هتحطي شويه ميه ساقعين. لقيتيه ماشي معاكي وبتستخدمي دقيق من اللي هو بتاع الكيك، يبقى ان شاء الله مش هتحتاجي لميه ولا اي حاجه خالص. بعد كده ضربته كويس جدا جدا لحد ما وصل للقوام التقيل اللي حضرتك شفتيه ده. جبت الصينيه الصغيره، اصغر صينيه في الطقم المستطيل، اصغر صينيه في الطقم المستطيل. بطنتها بورق زبده ودهنت ورق الزبده كويس جدا. بدهن الصينيه الاول بالسمنه او بالزبده اي حاجه، وبعد كده بحط ورقه الزبده وبدهنها تاني علشان خاطر تأكيد ان الورقة تطلع معانا، لان في ورقة مش كويس في السوق، فبنبتدي ان احنا ندهنها كويس قوي. بعد كده صبيت الخليط وابتديت ان انا اسوي الصينية كويس جدا، وفي الوقت ده بكون مسخنة الفرن بتاعي كويس قوي على درجة حرارة 180. بحطها في الرف الوسطاني على الشبكة، بتقعد معانا من ساعة لتلت ساعة. غير الجاتو طبعا، الجاتو بيقعد حوالي 10 دقايق ربع ساعة بالكتير، لان ديت الطبقة بتاعتها بتكون سميكة شوية. هدخلها الفرن وبتختبريها بقى كده لما بتلاقيها لونها ابتدى ان هو يصفر كده من فوق وياخد اللون اللي حضرتك شايفاه ده. بتبدأ ان انت تجيبي عصاية شيش طاووق او خلة او اي حاجة رفيعة وبتحطيها في النص. في النص عشان النص ده اخر حاجة بيستوي معانا في الكيك او في السبونش او في اي حاجة. وبتطلعي العصاية لقيتيها نضيفة، يبقى خلاص كده السبونج بتاعك تمام وزي الفل. لقيتيها لسه فيها عجين بتسيبيه سيكة كمان، بس تتابعيها علشان تاخدي نتيجة كويسة. بعد كده غطيتها بكيس تلاجة نضيف، لانها هي بتبقى طالعة ناشفة شوية، فلازم تغطيها علشان ترد كده وتبقى طرية معاكي. غطيتها وسبتها لحد ما بردت تماما. اول ما بردت ابتديت ان انا اطلعها وافكها، وبقت بالجمال والحلاوة اللي انتوا شايفينها دي. مش دي الكيك، وطلع النتيجة معانا حاجة في منتهى الجمال. هبتدي بقى ان انا اقشر الوش كله. لازم تقشري بقى الوش كله كده وتظبطيها كويس قوي، لان الوش ده بيبقى فيه كل الزفارة بتاعه البيض بتاعتنا. تمام. وما تنسيش ان البيض والمية بيكونوا ساقعين، ساقعين جدا جدا، يعني حاجة ساقعة قوي قوي كده علشان خاطر الاسبونج يربط معاكي ويديكي نتيجة كويسة. هبتدي بقى ان انا اركنها في جنب او هحطها في التلاجة اي حاجة انت عايزاها. وبعد كده هشتغل في الرز بلبن. جبت ربع كوباية من الرز، غسلتها كويس جدا. اغسليها كويس جدا جدا كده لحد ما تحسي ان النشا بتاعها راح. وحطيت عليهم كوباية ونص من المية،
وبعد كده ابتديت ان انا اولع عليهم النار وهسيبها تستوي خالص، ان الحبايه تتهري معاكي، ما تكونش فيها اي قوام خالص، لازم تتهري معاكي جدا جدا. بعد ما اتهرت كده او استوت كويس قوي، ابتديت ان انا احط نص كيلو من اللبن. والنهارده انا مستخدمه لبن معلب لان مش عايزه وش مكشكش ولا مكرمش زي الرز اللي احنا كنا عاملينه، احنا بس عايزين طبقه تحت القشطوطه بتاعتنا. هبتدي بقى ان انا اقلب شويه كده حلوين مع بعض على نار هاديه، وحطيت نص كوبايه سكر الا معلقه كبيره، نص كوبايه سكر الا معلقه كبيره. وان شاء الله زي ما قلتلك كل المقادير هتلاقيها بالجرام وبالكوبايه في صندوق الوصف. نبدأ بقى ندوب السكر، نحط باكت من الفانيليا، وبعد كده هنبتدي ان احنا نجيب ربع كوبايه من الميه، عليها معلقه كبيره مليانه هرميه من النشا، ومعلقه كبيره من كريم الشانتيه عشان يدي نتيجه كويسه ويدي طعم كويس. لان زي ما قلتلك انا مستخدمه اللبن المعلب، فانا مش هستخدم النهارده قشطه خالص. تمام، عندك قشطه حطي قشطه، هيديكي نتيجه احلى وطعم احلى، بس هي كده كانت خفيفه خالص. تمام، هنبتدي بقى ان احنا نحطه كده واحده واحده وايدينا شغاله، وتكون النار بتاعتك مش متوطيه كده، لا توطيها عكس، يعني توطيها عكس ناحيه اليمين كده، علشان خاطر الرز كده يستوي براحته ويكون ما يلزقش معاكي وما يشدش معاكي من تحت وايديكي فيه. عايزين قوام خفيف مش عايزين قوام تقيل، يعني القوام ده مظبوط ومية مية. هنبتدي بس نسيبه يغلي غلوه واحده، وبعد كده هنبتدي نروح على الاطباق بتاعتنا. عايزة تعملي القشطوطة من غير رز بلبن، يبقى هتعملي الكيك وهتعملي الخطوات اللي بعد كده، لكن انا عملتها لكم زي ما اكلتها بالظبط بالظبط، ونفس الطعم ونفس الصوصات وحاجة في منتهى الجمال بصراحة. هنبتدي ان احنا نحط كده كبشتين 3 من الرز، والكمية دي عملت معايا ال6 اطباق دي. الرز بلبن فيها ما بيبقاش كتير، يعني الطبقة ما بتبقاش كبيرة قوي، بتبقى طبقة قليلة خالص. بعد كده جبت كوباية ونص من اللبن الحليب، وحطيت عليهم معلقه كبيره من الكريم شانتيه، معلقه كبيره من اللبن البودر، معلقه كبيره من السكر، وابتديت ان انا اضرب الكلام الجميل ده كله مع بعضه كويس جدا. ده التشريبه اللي هنشرب بيها الاسبونج بتاعنا. ما عنديش الكلام اللي انت قلتي عليه ده كله، ما عنديش لبن بودر، ما عنديش كريم شانتيه، شويه لبن وسيبيهم، بس هتكتري اللبن شويه علشان خاطر الاسبونج ده او القشطوطه دي بتاخد كميه لبن شويه. بعد كده هنشتغل بقى في الكريمه اللي هي الكريم شانتيه، كوبايه من الكريم شانتيه الخام، عليهم نص كوبايه من السكر، عليهم كوبايه من الميه المتلجه، وباكت من الفانيليا، وهنبتدي نضرب الكلام الجميل ده كله. بعد ما تضربي والقوام يتقل معاكي، محتاجه شويه ميه هتحطي شويه ميه ساقعه، محتاجه معلقه من الكريم شانتيه هتحطي، هتظبطي حالك كده لحد ما توصلي للقوام اللي حضرتك شايفاه ده. طبعا انت هتعملي نص الكميه بتاعه الكريمه، هتعملي نصها، لان انا هكتب لك نصها يعني علشان لو انت هتعملي نفس الكميه اللي انت عاملاها دي، هكتب لك نصها بس في صندوق الوصف. لكن النص التاني انا كنت عملت بيه الفطير اللي هو بتاع ست كريمه ده او بتاع احمد امين، عملت بيه النص التاني من الكريمه لان عملتهم ورا بعض على طول. تمام، يعني الكميه دي خدت معايا بالظبط نص كوبايه من كريم شانتيه، مش خدت اكتر من كده. حضرت حاجتي كلها، ابتديت بقى ان انا اقطع الاسبونج، وقطعته على 6 قطع، وابتديت ان انا اسقيه. طبعا اللبن معانا ساقع، والكيكه كمان ساقعه. انا هنا ما استخدمتش الصوص كله، حطيت على كل واحده من دول كده حوالي كبشتين كده، واتبقى معايا لبن تاني. تمام، لان هزود لبن وقت الاكل، وقت ما تيجي تاكليها هتبتدي بقى تزودي اللبن بتاعتك حسب الرغبه كده، ومن فوق الصوص مش هيجرالها اي حاجه، هتدي لبن زي ما انت عايزه. هتبصي تلاقي بقى ايه شربته وبقت جوسي معاكي وطريه جدا جدا. بعد كده ابتديت بقى ان انا اشيلهم بالراحه خالص واحطهم على الرز بلبن. وهنجيب بقى اي بلبله عندك، اي بلبله عندك موجوده، هتبتدي بقى ان انت تعملي روزيتات من فوق كده، فوق الاسبونج بتاعنا النهارده. طيب انا مش عايزه استخدم الاسبونج البيتي او عايزه استخدم اسبونج جاهز وعندي في البيت وعايزه استخدمه، ربع كيلو بس من الاسبونج اللي هو الجاهز بياخد 3 بيضات. تمام، علشان خاطر برضو لو حابه ان انت تعمليه، بس انا شايفه ان النتيجه بتاعت الاسبونج دي في منتهى الجمال. عملنا منه جاتوه، عملنا منه تورته، وان شاء الله هنعمل منه جاتوه تاني قريب.
بين نفس المقادير اللي انا استخدمتها النهاردة دي. هو كل اللي جرب الاسبونج قال حلو وجميل وكل حاجة ونجح معاه، بس في ناس يعني في واحدة بس هي اللي قالت لي بصراحة ان النشا كان باين شوية. ليه هقولك النشا كان باين شوية؟ لان في انواع نشا في السوق اللي هي السايبة بالذات بتبقى مش حلوة خالص، فطعمها بيبقى قوي قوي. فقلت علشان خاطر برضو تتفادوا حاجة زي دي استخدمت ربع كوباية بس من النشا. ابتديت بقى اجيب شوية من المانجا كده وعملت كل اتنين صوص، يعني كل اتنين شكل بعض. الستة عملتهم 3 صوصات مع بعض. حطيت واحدة عليها مانجا، وواحدة ابتديت ان انا اجيب النوتيلا كده واحطها بحطها في الكيس، بحط حوالي معلقتين في الكيس وبربط الكيس كويس جدا، وبحطها في مية سخنة علشان خاطر تسيح معايا واعرف ان انا اتحكم فيها زي ما انتوا شايفين كده، او ممكن على بخار مية زي ما تحبي. بس دي كانت سريعة معايا شوية. وعملت برضو زبدة اللوتس بنفس الطريقة. ابتديت بقى ان انا اجيب بسكوت لوتس كده وطحنته، وابتديت ان انا احطه على الوش، وبعد كده ابتديت ان انا احط صوص اللوتس على الوش. طبعا فيديو النهارده طويل شويه، بس حبيت ان انا اقول لك كل الحركات والتركات بتاعه القشطوطه اللي هتطلع معاكي زي بره تمام، واحلى كمان زي ما قلت لك. الصوص اللي انت التشريبه اللي انت هتشربي بيه اللي هو اللبن اللي احنا حطيناه، لو حابه ان انت تحطي عليه معلقتين كده من القشطه هيدوها دسامه اكتر، بس انا شايفه ان هي كده خفيفه وطعمها حلو قوي. ابتديت بقى ان انا ادي صوص اللوتس كده على الوش، وهبدا بقى ان انا ادي المانجا شويه من الفستق، النوتيلا برضو هديها شوية كده من البندق، والتانية ديت بتاعت اللوتس هحط عليها بسكوتة لوتس كده من فوق. ممكن توقفيها او ممكن تنيميها زي ما تحبي، الشكل اللي انت تحبيه واللي انت عايزاه. وبكده تكون القشطوطة بتاعتنا خلصت معانا النهاردة. حاجة كده في منتهى الجمال، حاجة روعة. ان شاء الله هتجربيها بنفس المقادير وبنفس الطريقة هتطلع معاكي حلوة جدا. الوقت ده اللي انا بقولك عليه طبعا الاطباق دي ليها غطا، ابتديت ان انا اغطيها واحطها في التلاجة. وقت التقديم بقى ابتديت ان انا اجيب شويه حليب يعني من اللي انا عاملاه، او حليب ما فيهوش اي حاجه خالص، مش لازم ان هو يكون فيه اللبن البودر والسكر والحاجات دي. وابتديت ان انا على الوش كده اسقيها من على الوش بتشرب، يعني الاسبونج بتاعنا ده بيشرب زي ما انت عايزه. فانت تدوقي تشوفي محتاجه لبن، محتاجه ان هي تبقى طريه معاكي شويه تمام، مش محتاجه يبقى خلاص زي ما تحبي وزي ما انت عايزه، دي في ايديكي بقى وحسب الطعم اللي انت هتستطعميه يعني. دي كانت المانجا ودي النوتيلا. هنبتدي برضو ان احنا ناخد منها كده وندوق. يعني انا قعدت اتنطط على كل طبق شويه لحد بصراحه ما كنتش قادره امسك نفسي منها. خفيفه جدا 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 لابعد الحدود، تقدري ان انت تاكلي منها مش هتشبعي. يعني شايفين الفطيره اللي احنا كنا عاملينها مع بعض من كام يوم اللي هي بتاعت ست كريمه دي؟ ممكن تاكلي منها حته خلاص استكفيتي، فاهماني؟ لكن ديت هتاكلي منها مش هتشبعي منها بصراحه من كتر خفيتها. عاوزاكم تحطولي لايكات كتيرة على الفيديو ده علشان هو يوصل لأكبر عدد من الناس. وإن شاء الله بقى شايفين حاجة كده في منتهى الجمال، ده اللي بقولكوا عليه. ابتديت ان انا احط شوية كده من اللبن، لقيتها بقى طريت كده وطعمها بقى احلى واحلى كمان. كده اكون خلصت الوصفة بتاعتي النهاردة. ما تنسيش اللايك زي ما قلتلك، ولو عجبك الوصفة ياريت تسيبي التعليق من ايديك الحلوين. وان شاء الله بقى اشوفكم في وصفة جديدة على الف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.